والله aim يعني حريقة. امسك يلا ها. اي انس، اي انس، اسطورة اسطورة يا انس. السلام عليكم، كيف شباب فلسطين؟ معكم طلال كلر. اليوم جاي لكم فيديو جديد، تحدي جديد. يا انس مستعد للتحدي؟ يقولون انك انت الايام هاي صاير اسطورة، بس في مشكلة صح؟ وش هي؟ ارتباك. ارتباك، انا صرف امها من البداية. المهم انس اذا قتلت خمسة راح اشتريك skin الاسطوري الجامد ال gold، تشوفه؟ والله skin مرة جامد، انا اسميه كذا skin ال gold. انا اسميه ابو لمبة. شوف شوف بالله لف لف الجناح حقه، والله جامد مرة، حتى بشتريه بحسابي. ايوه ايوه، وش في نظامي؟ اعمل نفسك كويس. اعمل نفسك ما له دخل. المهم حتى غير هذا ال skin اللي بشتريه لك، okay؟ اطلع وارجع الجناح، المظلة هذه الجامدة، افضل مظلة شفتها. عندي فكرة. تحذف هذه، ايوه، تخليها ثلاث كلات خصومات. خصومات، ايوه. اي حط ان شاء الله طلال والكوبون حقي ان شاء الله ويصير خير باذن الله. يلا مستعد انس نلعب سولو؟ تجلدهم solo Tilted، تنزل كذا الطوب على طول، تفنش Tilted. ما يلا جو. اسمع اسمع، عندي فكرة، يمدحون Tilted والله، والله يمدحونها Tilted مرة، حق الجلادين زي يا حبيبي. من يوم من كثر ما تعيد Tilted خلاص جاك مزاز. ها الله، انزل Tilted يلا. طب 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 مكان تحس انك تجد فيه. اي هنا في صندوق، يا صندوق صندوق. اخذه ما اخذه والله، والله اخذه، والله ما طب. يا عمي روح موت. يلا okay طيب يلا راح خذ okay كالعادة يطلع لك ترى كريه مدني. okay الله الله، يلا في احد هنا؟ اي شفنا قبل شوي ما دخل هنا. وينه؟ ما شفته والله صدق. والله انك خاف انا بيجيك من اليمين. الله عليك. طب طب خلاص طب روح اجلد. خليني افتح ال package. انت ما عليك package انت الحين، راح اجلد. جاني جاني جاني. ايوه تعال يا ترك صراحة. C4 كسره. لا لا لا، معك C4، ما عليك C4 الحين. راح تطلع انس تحتك. لا تسوي لا تسوي شيء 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 يا انس، لا تستعجل. يلا فجر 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 فجر. ايه ايه يا اسطورة. انا ليه ما فجرت قبل شيء؟ ترى والله قبل شيء يلا فجر والله النحس اصلا في مفجرات كانت تحتك غبي، بغيت تفجر نفسك. ادري عشان كذا انا جيت بريت. يلا بطل صندوق يا حبيبي. الصندوق هذا يقولون لعبتك الصندوق هذا. يلا ايه bandage. يا سلام، قلت يا رب bandage. لا قلت يا رب دكتور. ما طلع لك. صندوق ثاني احس ذاك الشراب. Medkit. يا سلام يا اسطورة. وين وينه؟ والله اسمعينا واحد جينا واحد. روح اللي تحسه سهل. هذا انا احس انه heal لانه زابد. وينه؟ يعني انه فاهم ي heal لانه زابن. وش فيك كذا طلع ذبحك؟ كيف ذبحك؟ فخ. صدق ما شفته؟ ما شفته. كيف طلعت من الباب؟ ما ادري ما ادري يوم طلعت من الباب ذبحني. What what؟ انس الحين راح انا العب ال game. إيه؟ Okay؟ بذبح ذبحه بعطيك اياها، ذبحه واحدة بس، بعلمك اني انا لعيب اصلا. خلاص؟ يلا. وعلى Tilted وديني. شوف انس انا بقتل لك واحد وبعطيك اليد. خلاص؟ امسك المايك، خلني اقتل لك الواحد على السريع. المدينة. الناس نزلوا اصلا وانا توني ما نزلت. يلا يا سلام، وين تبغى تنزل بس؟ قل لي انس. ذا البيت المنتصف. الشق هذا؟ المنتصف. هذا اللي بنص؟ لا يا ابوي الناس جو. والله الناس جو يا اخوي. اقول لك كنت طابق. بشوف اذا في صندوق رحت له. في صندوق؟ ما في شيء يا اخوي. في فرد. احس في صندوق هنا. Wow، في 60 فوق اصلا. خلاص موجود هنا. امورك تمام يا انس، امورك تمام، ما عليك. يلا يلا عزز لي انت بس. ذبح لك واحد سارعي. ها سامي زين على غفلة. بس ما واحد اليسار انا. بس ما واحد اليسار. Skin والله aim يعني حريقة. امسك يلا. ها ها يلا اسمع عشان تسمع تسمع. ها ها ال aim ترى حريقة كان. راح ادخل ادخل الحين انت ادخل بعدين تفاهم. يلا يقطع. اخر اخر عنه اخر عنه. ادخل ادخل جوا ادخل جوا. انت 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 دز دز دز. تسوي نفسك مجنون. اي اي انس، اي انس اسطورة اسطورة يا انس. خش تقن خش تقن يا بطل يا بطل. ايوه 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 يلا تعال يا تارك الصلاة. يلا اذبحه. مشكلة والله. واضح انه بينجلد انس. اوه ايوه ادخله. لا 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 انس انت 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 طلع shotgun. وارد قاعد يطلق بال shotgun حقه البيض. لا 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 يعني كان هناك في تدخلات. واسطوره يا انس. ثلاثة اسطورة يا انس. يلا باقي اثنين. واحد. في واحد هناك، في واحد هناك. يلا مع سكار. يلا مع سكار. راح اجلده اجلده اجلده. يلا. ورنا كيف، ورنا كيف. ليتك مت. يلا يلا، عطى حركة مايكل جاكسون. أقدر خليك تموت. ها ايش تسوي الحين؟ علمني يا اخوي عشان نعرف. الله عليك، ما تخصت من زمان. عشك shotgun طيب. اوه في حدود. شو تلف كذا؟ وش ترى مو سيارة؟ لا كيف؟ يلا يلا، شو مش. ايوه انس. تحريات كلب. انت معشق shotgun بس؟ ما لك اثنين. والله كيفك. احسه نزل. ايوه نزل. ننزل تحت. ايه الله عليك. ايه يا اسطورة. قاعد يدمج الغبي. لا ما يتدمج خلاص. قاعد يتدمج قبل شوي. لا راح. اي قبل شوي كان يتدمج. مش كنت اقول لك طب عليه ودرعم له، بس تقدر عليه انت يا انس؟ يعني تقدر روح. اوه وش سوى ذا؟ اما ذا هنا وش سوى؟ سوى فيا. هذه صريمة تلعب السوى يعني قتلت لك واحد وعززت لك. ايش تبغى انت الحين؟ ايش تبغى اسوي لك؟ وتقولون طلال ما يساعده، طلال ما يساعده. الحين لعبت جيمين انت تراك. 1 و3. خلاص. انس noob. اصلا عادي. انا اصلا noob، انس noob صح؟ اصلا عادي صرفتها اصلا عادي. شرى skin. مزاجي فلوس. مزاجي. ليه يعني ذليتك انا؟ ايش skin؟ دين دين. ايوه لا ما يبين في الرقص، ما يبين. لا خلاص. طيب ليش كذا؟ طيب ليش تخليني اتحداك وتعبني وقروشني؟ عشان طيب اي خاربه. اشتري مظلة بعد. اعوضك ب season جديد. اشتري مظلة يا كابو. اشترها يا اخي. يلا تعال. اشترها مرة. خاربه. مرة الخريطة. wow المسبح. هذا الشيء. المسبح لونه اسود. والله مظلة خرافية. والله مظلة خرافية. ايش التنين ذا؟ تمساح على غفلة. لا تنين هذا. تمساح يا حضر. مشكلة يا اخي. اوه حرق النيران. كان معكم طلال كلر. وارس كلر. زلابه. السلام عليكم. سيدي الهجوسه. لا هذه اول.